السلام عليكم حبيباتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. وانتم كتشوفوا لا فيديو ديالي اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم حلوة رمضان. وبالمناسبة بغيت نقول لكم رمضان مبارك سعيد، مبارك كريم، مبارك سعيد. بزوج بهم. ومبروك عليكم العواشر، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. فاليوم غادي نقدم لكم حلوة ديال البليغة بالزنجلان، اللي هي حلوة مغربية معروفة، يعني كتجي ضمن المعسلات أو الحلويات المعسلة المغربية التقليدية. فبالنسبة للمقادير بسم الله على بركة الله، كنحتاجو 500 غرام ديال الفورص الأبيض، نوع يكون جيد. 500 غرام ديال الجنجلان او السمسم اللي انا عندي هنايا شريته يعني محمص كيف كتشوفوا، واخا اللون ديالو فاتح فانا كنشريه مقلي هكذا. عندي معلقه كبيره ديال القرفه، عندي معلقه كبيره مخلطه، يعني تقدروا تقولوا معلقه صغيره ديال النافع، معلقه صغيره ديال حبه حلاوه. بالنسبه للاخوات العربيات ملعقه صغيره ينسون وملعقه صغيره شمر. عندي راس الملعقه ديال الملح، وعندي معلقه صغيره ديال البيكنج باودر او خميره الحلويات. عندي هنايا 3 المعالق ديال الزيت النباتيه، عندي صفار بيضاء، عندي 3 المعالق او ما يعادل 50 غرام ديال الزبده اللي انا ذوبتها حتى الكشكوش اللي كتكون من الفوق تحيدت ليها. وعندي الماء ديال الزهر اللي غادي نسمو به. فبالنسبه للاخوات اي نسمه كيبغيو يضيفوها، مثلا الفاني يضيفوه لهاد الخلطه، يستغناو مثلا على شي حاجه، او يضيفوا معلقه ديال الخل. فانا ما كنبغيش الخل ما كنبغيش ريحته، والاذواق كتبقى البنات اختياريه. فبسم الله على بركه الله غادي نبداو نخلطوا في فحبيباتي كيف قلت لكم غادي نبداو نخلطوا اول حاجه النواشف ديالنا، فانا حطاهم كاملين هنايا. فبسم الله على بركه الله غادي نحاول انني نخلط كل شيء مع بعضياتو حتى يتجانسوا ليا المقادير ويدخلش في شيء، حسن من نحطو كلشي في دقه واحده. لا، ملي كنخلطوا النواشف بوحدها فكيجي المذاق مركز يعني بزايد على اننا نخلطوا كلشي دقه واحده، السوائل مع الدقيق والمكونات اللي ناشفه. فبهذا الشكل كنخلط. يعني اللي بغى يزيد مثلا المسكه الحره او بغى يزيد شي حاجه فكيبقى ليه الاختيار اكيد. بالنسبه باش نجمعوا العجين فانا غادي نجمع بنص قرعه ديال الماء زهر او ما يعادل تقريبا واحد 150 مليلتر، ما غاديش نكثر. وغادي نكمل الجميع ديالي بالماء اللي هو فاتر، يعني ماشي سخون وماشي بارد، بين وبين. فهكذا حبيباتي انا غادي ندير الزيت ديالي كيف كتشوفوا، البيضه والزبده هنا. حيد هذا. دابا غادي ناخذ الزهر، هنا القياس، وغادي نبدا نخلط. فكيف قلت لكم اللي بغى يزيد واحد معلقه ديال الخل ما يفوتش، معلقه صغيره فقط ما يفوتهاش. هكذا بهذا الشكل غادي نبدا نجمع العجينه ديالي شويه بشويه. فكيف قلت لكم غادي نزيد دابا واحد شويه ديال الزهر وغادي نكمل الجميع ديالي بالماء بارد. وباش ما نطولش عليكم الفيديو فانا غادي نجمعها ومن بعد نرجع لكم باش نكملوا باقي المقادير عفوا.
فحبيباتي من بعد ما جمعت العجينه كنحصلوا العجينه بهذا القوام هذا. البنات حاولوا ما امكن انكم ما تجروش العجينه تبقى عندكم العجينه قاصحه. كنحصل العجينه بهذا القوام هذا كيف كتشوفوا، يعني ماشي جاريه بزاف وماشي قاصحه عليك القصوحيه، حيت باقا غادي نديرو نخليوها ترتاح واحد نص ساعه، يعني غترخف لينا باش حتى ملي نجيو نشكلوها ما تكونش جاريه وما تجيش عطينا واحد الديكور زوين يعني دي فورما. فدابا باذن الله غادي نحاول نشكل، يعني نقسمها لكويرات هكذا، يكونوا كويرات يعني 4 الكرات هكذا مزيان. من هذا الشكل هذا بحال الشغل ديال التلوليب ديال الخبز هكذا، غير باش شو اسمه، غير باش يرتاحوا لينا نغطيوهم بالفيلم اليمونتير، او الا عندنا شي ميكه تكون بيضه كبيره نخليوها فيها بهذا الشكل، و باش ترتاح كي قلت نص ساعه كامله. كده انا ما كنزعمش انني نجريها، كنخليها قاصحه باش كتجيني في التشكيله ملي نجي نقطعها وهذا ما تعذبنيش. صافي هكذا. فغادي ناخذ هذا الفيلم اليمونتير هكذا، وغادي نحاول انني نغطيها. غنعاود دوزيام كوش هكذا. صافي هكذا حبيباتي. فانا غادي ندير لها هكذا حسن، غادي ندخلها خباتياتها. فكيف قلت لكم اللي عندكم شي ميكا او كيس بلاستيكي يكون كبير فحتى هو مزيان غادي يكون حسن. انا غادي نخليها ترتاح واحد نص ساعه ونرجع لكم ان شاء الله. فهنايا حبيباتي من بعد ما دازت نص ساعه فانا خديت هذا الورق ديال الزبده اللي غادي نحط فيه الكره ديالي. فانا كندير الشغل ديال صابلي تقريبا، فكنحلو كنحط الكره وكن نقطف بحال هذا الشكل، وكنبدا ندلك من فوق حبيباتي هنايا اللي عنده مثلا غير بلاستيك عادي كما كتشوفوا هي كتطلق، فاللي عنده كيس عادي يكون كبير فيمكن ليه انه زعما يمكن ليه انه يستخدمه عوض هذا الورق ديال الزبده. فانا غادي نستمر على هذا الشكل هذا ونرجعوا ان شاء الله من بعد باش نشوفوا ملي غادي نورق كيفاش غادي نقطع. فحبيباتي هنايا من بعد ما سرحت العجينه ديالي فانا عندي هاد القطعه هذه اللي على هاد الشكل فيها هاد الشنيفات هادو. فانتم حبيباتي بامكانكم انكم تقطعوا على شكل مربع بالجراره او تاخذوا اي دائره عندكم الحجم اللي نتوما بغيتو. فانا بغيت هذا الحجم هذا. فهكذا من بعد ما كنقطع العجينه فكنحاول انني نضغط او ميم طون نجلسها هكذا شويه هذا الشكل هذا، يعني كيبقى هنا واحد الفراغ وميم طون كتجينا على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. تخطو عليها هكا مزيان وتجي من التحت هكذا جالسه ما تجيش بهذا الشكل كيف كتشوفوا.
هكذا صافي. وغادي نديرو واحد البلاطو او واحد الصينيه اللي غادي نستفوها فيه تنكملوا الشغل كامل. عاد ديك الساعه نرجعوا نقليوه. فانا غادي نعاود معكم وحده اخرى. كناخذوا هكذا الدائره وكنحاولوا اننا نجمعوا ونهبطوا هكذا يعني في نفس الوقت باش تاخذ ليا ديك لا فورم من هنا تكون هكذا. يعني ما تجينيش مقوسه او تجي هذه لاصقه في هذه، خص تبقى ديك الخويه من الوسط هكذا. هي كنديروا لها هذا الشكل هذا ومن طون رحنا مجلسينها وكتجينا على هذا الشكل هذا. فحبيباتي هنايا انا سخنت الزيت على هذا الشكل، والبليغات ديالي كيجيو على هذا الشكل هذا في هذا البلاطو الاول. وهنايا عندي العسل اللي ديجا سبقت حضرته معكم في القناه. فالزيت من بعد ما سخنوها البنات نقصوا عليها البوطه باش ما تحرقش لينا البليغه ديالنا، حتى انا ديجا دايرهم رقاق ما غلطتهمش كيف كتشوفوا. فهي جايه على هذا الشكل هذا يعني رقيقه ما غليظاش. فداك الشيء علاش تحاولوا تنقصوا البوطه باش طيب على خاطرها. هنايا عندي واحد يعني هاد المقلاة الصينيه هذه اللي كتجي غارقه ديال القلي وهذا. شوفوا نتوما شحال اللي تكون كسرونه او شي حاجه اللي تكون غارقه بزاف باش تكون يعني الزيت كميه الزيت يعني كميه الزيت تكون شويه كثيره باش نقليو فيها. ودابا ندوز نقليو على بركه الله. فحبيباتي انا دابا كنرمي كيف كتشوفوا ما كتحلش ليا في القلي ما حتى شي حاجه على هذا الشكل هذا. فانا ما غاديش نقيسها دابا، حاولوا ما تقيسوهاش خليوها حتى تشد شويه في راسها. عاد ديك الساعه بداو تقلبوا فيها كيف كتشوفوا على هذا الشكل. غادي نخليها طيب ليا حتى تتحمر ومن بعد غادي نديرها في العسل ونرجع معكم ان شاء الله. فحبيباتي ملي كتبدا تحمر فكتشوفوا اللون اللي كيكون فيها ملي كتوصل لهذا اللون هذا كتشوفوا حنا كنقلبوها عادي باش تحمر من كاع الجوانب ما كتهرس ما حتى شي حاجه. فدابا انا غادي نهزها هكذا كتشوف اللون ديالها نسقطرها هكذا مزيان وغادي نطفيها في العسل. بطبيعة الحال العسل راه تيكون يعني بارد محضرينه من قبل بهذا الشكل هذا. كنحاولوا هكذا نغطسوها في العسل صافي. غادي نخليوها هكذا تشرب وغادي ندوزو نكملوا القلي حنايا ديال البليغات ديالنا. فحبيباتي الشكل النهائي ديال الحلوه ديالي او البليغات كيجي على هذا الشكل هذا. فريمون البنات كنتمنى انكم تجربوها. يعني انا ما كرهت انني نشارك معكم الشباكيه، ولكن بحكم ان جبتها معايا من المغرب وما عنديش معها بزاف فقررت انني نشارك معكم يعني هاد الحلوه هذه كتجي لذيذه بنينه. المذاقات ديالها كيجيو باينين، مذاق القرفه النافع حبه حلاوه صافي. هادو ملي كيتلاقاو كيعطيو واحد المذاق زوين بزاف مع الجنجلان. يعني فريمون كنتمنى انكم تجربوهم. فانا حطيتها على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا راه واخا العسل كتبقى مقرمله. انا خليتها باتت ليله كامله كتسقطر ورجعت فقت الصباح وعاودت سقيتها ثاني بالعسل وعاوتاني خليتها واحد الساعتين تقطرت عاوتاني عاد قدمتها كيف كتشوفوا بهذا الشكل هذا. يعني كتجي فيها واحد اللون زوين وبريستيج وكل شيء. كنتمنى البنات انكم تجربوها، كنتمنى انها تعجبكم. الى عجبتكم
عجبتكم خليو ليا اللايك ديالكم ولي كومونتير باش نعرف كيف جاتكم الوصفه ديال اليوم. وكنعاود نقول لكم كنتمنى لكم رمضان مبارك كريم، يدخل عليكم بصحة وسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. وبسلام عليكم في فيديو جديد ان شاء الله.